برافو عليك، ما كاين باس ما كاين باس ما كاين باس. بارك عليها بارك عليها بارك عليها، مسكينه غادي تذكرك بابا موت. اجي المتباريه خطيرة جدا وطيحه، حتى هذه تقول بحال فيها مرض الكواشي الكور. سي طلق الفيتا دوزي على الخدمة الفيلم، برافو عليك. شوفوا المتبارين الاخرين اللي غادي يتبقاو معنا. يا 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 عندنا ذكور. يلا ويدا ثلاثة ثلاثة، تقاد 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 تقاد. خذوا واحد الصورة مع عمو. يلا بما وصلتنا الدريات الخرجات في الكيك. ها المتباريه الاولى، هيدي لنا بالسلام. المتباريه الاولى، اجي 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 دقيق دقيق. المتباري الدراري يلا 3 2 1 يلا بعدك شوية عليك شوية عليك غتوصل. يا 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 شوية عليك شوية عليك شوية عليك. اذا عندنا المتباريه، اجي اجي يلا. هذا شوف ما تقوليش لا ما تقوليش لا ما تقوليش. اشنو سميتك؟ هدى. اذا هدى شحال عندك من عام؟ 12 سنة. درتي بوجهك بحال قاعدة نسد. شنو المتباريه الثانية؟ انتيا. اذا غادي ندوز عندك، شنو سميتك؟ اذا سلمى ما تقوليش لا ما تقوليش لا ما ديريش براسك ما ديريش هكا ما تقوليش وي ما تقوليش لا كاع اللغة. اتفقنا؟ اشنو سميتك؟ كذا سلمى. اذا سلمى عندك 15 سنة. والله سير 10 سنين درتي الحالة. اذا غادي ندوز عند المتباريه الثالثة، شنو الاسم ديالك؟ تتي سلمى بحالها. اذا درتي تتيه بحال هكا. اذا المتباريات عندنا ثلاثة شوية، ولكن برافو عليكم. اذا غادي ندوزو عند ثلاثة ديال المتباريات اخرين. في الوقت اللي وصلوا عندي ثلاثة اخرين غنعطي انطلاقة للبنيتات. يلا اذا عندي المتباري الاول، شنو سميتو؟